لك يا عم تفتح هالتنكة البيبسي وتشرب منها بلعة، وبالمقابل بعطيك 10,000 دولار. شو؟ شو عم تقولي؟ اشرب شفة بيبسي ب10,000 دولار؟ لا، انت اكيد عم تمزحي معي. لا ابدا مش عم بمزح ولا شيء، اذا مش مصدقني خد جرب ورح تربح ال10,000 دولار. شكلك حاطة منوم بالبيبسي وبدك تشربيني البيبسي لحتى نام وتسرقيني. فكر منيح، مثل ما شايف التركية مقفلة، فكر منيح رح تربح 10,000 دولار. لا أنا مش موافق، ويلا فلي من هون، إذا ما بتفلي من هون رح أتصل بالشرطة خليه يجي ياخدوكي هلا. يا عم فهمني، هالفرصة ما بتجي مرة تانية، انت رح تربح 10,000 دولار من الهوا من ولا شيء. طيب مش يمكن هاي المصاري اللي معك مزورة وبدك تبليني فيها وتزتيني بالحبس؟